السلام عليكم واسعد الله اوقاتكم بكل خير، واهلا وسهلا بكم بقناتي مطبخ اراس سعيد. فيديو اليوم ان شاء الله راح اخذكم بجولة بياسر وعمر للهدايا، فخليكم وياي حتى نشوف شنو موجود بهذا المجمع. واليوم جولتنا بفرع حي الجامعة، ياسر وعمر اللي بحي الجامعة، اكيد لان قريب على بيتي. والفرع الثاني تعرفون هو بزيونة بشارع الربيعي. فالمجمعين تحتوي على نفس الغراض، وعندهم صفحتهم على الفيسبوك وعلى الانستغرام، والحلو بيهم ينزلون الأسعار مع الصور. وابتدينا جولتنا أكيد بشغلات المطبخ، لازم نشوف شنو نازل شي جديد. وهنا أنا أخذتكم بهذا القسم موجود به البلاستيك، وأيضا هذه السلة مالت الصحون والصواني الكبار، كل هذا متوفر بهذا القسم، الحافظات الكبار. وهسه نتوجه القسم ثاني حتى نشوف شنو موجود من شغلات بالمجمع. عندهم هذه اللوحات، طبعا هذه حجمها كبير. وهنا شغلات المطبخ، القوري مالت الشاي أشكال موجود عندهم، وأيضا هذه الثيمات مال أعياد الميلاد. وهذه الدلة الستيل مال تسخين الحليب حتى ينضاف على القهوة، هواي إلها استخدامات. هنا عندهم أنواع وتشكيلة من الترمز، وعندهم القوري أكو الستيل وأكو هذا الموديل التركي. هنا أكو حامل الأكواب، وأكو حامل الكلينكس المطبخ، وهنا أكيد الدجاجة السعيدة، كل البيوت أخذت من عندها. وهنا عندهم هذا الدورق الزجاج، ترمز هو، يعني تخلون به العصاير أو تخلون مي مع الفواكه، هواي إلى استخدامات. هنا ألواح التقطيع أو تقدمون عليها الأكل، موجودة بعدة أشكال، نفسها اللي صورت لكم إياها كانت بكوين هاوس. هنا التشكيلة كلش حلوة عندهم من البايركس بكل الأحجام، متوفر عندهم. أكو الزجاج الشفاف وأكو هذا الفرفوري. وعجبني هذه المقلايات، عندهم ستيل واكو التيفال، هذه حجمها حلو وعميقة، عندهم تشكيلتين. وهذه هنا الأنواع العادية من المقالي، كلها نوعيتها ممتازة. وهنا عندهم تشكيلة كلش واسعة من الصحون، صحون الطعام، اكو الكبيرة وصغيرة، اكو تجي set وتقدرون تشتروها مفردة. واللي يسألون عن القدور الستيل هذه متوفرة عندهم، نفس النوع اللي اني اخذته، واكو عندهم هذا نوع ثاني، هذا الغطا مالته هو هم ستيل، انا اللي اخذته الغطا زجاج، هسه هم اصور لكم اياه، موجود عندهم، ينباع مفرد وينباع set. هذا النوع الثاني، وأيضا بعد عندهم هذا النوع اللي كيسابيلا، هذا دائما تسألوني عليه. الجدر الستيل ما يحرق، فقط يحتاج له نار جدا هادئة، لأن هو موصل جيد للحرارة، يعني يكتسب الحرارة ضعف القدر العادي، فلازم تخلون النار واطية حتى ما يحترق.